الميزانية الاضافية اللي تزادت واحد 10 المليار ديال الدرهم. 10 المليار ديال الدرهم فيها 4 المليار ديال الدرهم غتمشي للصندوق الوطني للكهرباء والماء، يعني غادي يوجدوه باش يعطيوه. 4 المليار ديالي وديالك غادي تمشي للصندوق، غادي توجد باش تمشي. واخا فاش مشينا القانون على الاقل في المواد الاولى ديالو، لان دائما المواد المهمة كتلقاها هي الاولى، الشيء الاخر تيبقى des détails. في المادة الثانية كيهضروا على انشاء 12 شركة جهويه، يعني كل جهة غتكون فيها شركة غادي تكون. في البند الثالث، وهنا هو الخطر، هذا هو المشكل الكبير، ان راس المال ديال هذه الشركات غيكون مفتوح على ان قيمة او لا الدولة غتكون عندها 10%، ça veut dire 90% يمشي للقطاع الخاص. Alors que في الاول فاش كانوا كيناقشوا، فاش كان تيخرجوا للنقاش الاول اللي خرج، يقولوا الدولة عندها 51% والقطاع الخاص 49%. فاذا بنا نفاجئ في القانون ماشي هادشي اللي كاين.